السلام عليكم. بالنسبة للجزء الثاني، يعني من بعد ما طيبت الفقاس كنت دوزت معكم في الفيديو السابق يعني غير المراحل ديال الخدمة. بالنسبة لهذا الفيديو كيف ما كتشوفوا معايا، ها هو الفقاس ديالنا من بعد ما طاب كيف ما كتشاهدوا، فهو تيجي مقرمل ورائع بصراحة، يعني مذاقا وحتى في المنظر كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للمقادير البنات ساهلين وفي متناول الجميع. عندي بالنسبة للتخليطه، يعني تخليطه وحده كنديروا 6 ديال البيضات، العبار يعني كنديروا دوك البيضات كنديروهم في واحد الزلافه، فين ما وصل لينا البيض كنعبروا نفس المقدار ديال الزيت ونفس المقدار ديال السنيده. وسنيده يعني الحلاوة كتبقى على حسب الذوق، بالنسبة للناس اللي ما تيبغيوش الحلاوة بزاف ممكن تنقصوا شوية الحلاوة. وكنزيدوا كاس لاروب ديال الماء، هو اللي كيعطينا هاد يعني كيجينا مجعب كيف ما كتشوفوا اللي تيبغيه يعني هكا. صافي. وكندير واحد معلقه ديال الفاني اختيارية، وممكن بالنسبة للتنسيمه البنات ممكن اولا الاضافات، ممكن ديروا النافع وحبه حلاوة يعني فقط، ما تزيدوا عليهم والو. ممكن تزيدوا اللوز، ممكن تزيدوا الكركاع، ممكن تزيدوا الزبيب، يعني كل وحده على حسب le goût ديالها، يعني شنو كتبغي، ولا على حسب. كاين اللي كيبغي فقاس عادي يعني ديال الدوم تديري فيه غير الزرارع راه تيجي زوين بصراحة. بالنسبة لهذا درتو بالكركاع كيف ما كتشاهدوا معايا، خدمته بالكركاع. كنت بغيت نزيد له حتى الزبيب يعني ما بقاش عندي كيف ما كتشوفوا. صافي. كنخلط كيف ما قلت لكم هاد المقادير اللي قلت لكم دابا، كنخلطهم في الخلاط الكهربائي مزيان مزيان، يعني حتى كيتخلطوا مزيان وكتذوب لنا السنيده. من بعد كنزيدوا الكركاع، وكنزيد 2 خمارات، وكنزيدوا الطحين المزيان ديال الحلوة البنات، يعني ماشي العادي، كنخدم بالطحين المزيان. بالنسبة للبنات اللي غيسولوني اش من طحين اللي كتستعملي، كنستعمل يا اما ريمه او لا الكنز. بالنسبة للحلويات المسمن يعني اي حاجة، ريمه والكنز هما يعني رقم واحد، ما كانش ممكن ديروا حتى الاتقان حتى هو راه كيجي مزيان. صافي البنات. وكنديروه يطيب. هنايا راه درت ليه غير الكاكاو، ممكن ديروا نسكافيه والصفر د البيض، ممكن كل وحده الاختيار ديالها. هنا درت غير الكاكاو والماء البنات، كيجي هكايا تيجي منضر هانتوما كيف ما كتشوفوا. صافي كنفرقو، كنديرو على شكل باكيطات وكنديرو في الفران، وكنقص عليه البوطه البنات. راه الطياب عنده واحد الدور كبير يعني في الحلوة، في اي حاجة بصراحة. فبالنسبه للفقاس يبغي البوطه تكون مهيله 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 حتى كيطيبوا دوك les boudins ديالنا على خاطرهم. كنحمروهم من الفوق وكنغطيوهم بشي زيف وشي بلاستيكه غير واحد نص ساعة حتى لساعة على ما تجمعوا داك الروينه فاش خدمتو، تجمعوا كوزينتكم وهذا. صافي. ومن بعد كتمضيو الموس مزيان وصافي، وكتبداو تقطعوا. ممكن تقطعوه مائل كيف ما درت له هنايا، ممكن الا كانوا دوك les boudins كبار تقطعوه يعني مقاد على حسب كل وحده اشنو كتبغي. صافي. من بعد ما كيطيبوا كنقطعوهم وتنردوهم عاود يتحمروا شوية بشوية، يعني ما كنجهدوش البوطه، يعني كنديروا البوطه مهيله وتنبداو يعني كنعطيوه الخاطر باش نحصلوا على نتيجة مرضية كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هادشي اللي كاين البنات بالنسبة لهذا الفيديو. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.